بسم الله الرحمن الرحيم. نرحب بكم في الجزء الأول من محاضرة الفريكونسي ريسبونس أناليسيز. ماذا نقصد بالفريكونسي ريسبونس أناليسيز؟ هو دراسة الستدي ستيت ريسبونس عندما يكون عندنا الانبوت هو عبارة عن ساينوسويدال سيجنال. الستدي ستيت response عادة characterized by steady state error. بالفريكونسي ريسبونس اناليسيس راح نبدأ نغير تردد الانبوت، يعني لأن الانبوت هو عبارة عن ساينوسويدال سيجنال، وعند كل تردد راح نشوف الستدي ستيت ريسبونس أي الستدي ستيت ايرور، ومن خلال الستدي ستيت ريسبونس راح نبدي نسوي دراسة على طبيعة السيستم. By term frequency response we mean the steady state response of a system to a sinusoidal input. In a frequency response method we vary the frequency of the input signal over a certain range and study the resulting response. Steady state output to sinusoidal input. إذا كان عندنا هذا هو السيستم متمثل بهذه الترانسفير فانكشن G of S، والانبوت مالتنا هو عبارة عن X of S، فالاوتبوت راح يصير Y of S. واذا اخذناها بالتايم دومين، اذا الانبوت مالتي XT الاوتبوت مالتي راح يكون Y of T. G of S مثل ما نعرف هي عبارة عن الاوتبوت باللابلاس ترانسفورم على الانبوت باللابلاس ترانسفورم، او ممكن يكون عندي الاوتبوت هو عبارة عن G of S في ال X of S. اذا اخذنا ال X of T قلنا ال X of T هو الانبوت، وبما انه الانبوت هو ساينوسويدال انبوت فممكن يكون ال X of T يساوي لنا X ساين اوميجا T. هذه هي الساين ويف، وهذه هي الماكسيمم امبليتيود مال الساينوسويدال سيجنال. الاكس هذه عبارة عن ماجنتيود وتمثل لي الماكسيمم امبليتيود اوف ساينوسويدال سيجنال. الواي اوف تي هو الاوتبوت، راح يصير واي ساين اوميجا تي زائدا فاي. اذا الاوتبوت راح يكون عبارة عن نفس هذه الساين مضافة لها فيس شيفت فاي، والماجنتيود او الامبليتيود مال الساين الجديدة هي تختلف عن هذه تتأثر بمن؟ تتأثر بطبيعة السيستم. فلو كان عندي هذا هو الانبوت مثل ما تشوفون، هذا هو الانبوت هو x ساين اوميجا تي. شنو هذه الاكس؟ هذه الاكس هي هذه الماكسيمم امبليتيود، هذه البيك، هذه هي الاكس، هذه هي الانبوت. راح يكون الاوتبوت مالتي هذه الاشاره السوداء هي الاوتبوت يساوي واي اوف تي واي ساين اوميجا تي زائدا فاي. هذه هي بدايه الساين، وهذه بدايه الاوتبوت، هذه هي بدايه الاوتبوت، هذه بدايه الانبوت، هذه بدايه الاوتبوت. اذا اكو فرق بيناتهم، فيس شيفت هو فاي، وهذا هو الامبليتيود مال الانبوت، هذا الامبليتيود مال الاوتبوت اللي هي واي كابيتال، هذا هو الواي كابيتال، وير واي كابيتال هو نفس هذا الاكس. بمن قلنا يتاثر بالسيستم او البلانت. اذا الواي يساوي لنا الاكس مال الانبوت مضروب في الماجنتيود مال البلانت. اذا الماجنتيود راح نشوف احنا الماجنتيود جي اوف جي اوميجا مو اس. ليش؟ لان احنا الانبوت مالتنا راح نقول عبارة عن ساينوسويدال انبوت، بيور ساينوسويدال،
والبيور ساينوسويدال وين تصير على الايماجينري اكسس. اذا الريل اكسس راح يصير صفر. الاس هي عباره عن ريل زائد ايماجينري، الريل صفر راح يبقى لي بس الايماجينري جي اوميجا. and باي، الباي منين تجي؟ احنا عرفنا هسه الواي منين تجي. ايش بقت عندنا؟ عندنا الباي. هذه الواي منين تجي؟ تبقى عندنا الباي. الباي منين تجي؟ هو الزاوية مال جي اوف جي اوميجا، جي اوف جي اوميجا، ويساوي لنا التان انفرس الايماجينري بارت اوف جي اوف جي اوميجا، جي اوف جي اوميجا على الريل بارت اوف جي اوف جي اوميجا. الماجنتيود مال جي اوف جي اوميجا هو نفس الماجنتيود مال الاوتبوت على الانبوت، وقلنا مكان الاس راح نخلي جي اوميجا. جي اوميجا ليش؟ لان الانبوت مالتنا عباره عن ساين ويف، ساين بيور ساين. الانجل اوف جي اوميجا هو نفس الانجل مال هذه ترانسفير فانكشن اللي يمثل لي الفيس شيفت of the output sinusoidal with respect to the input sinusoidal. A negative phase angle، احنا قبل شوي قلنا هذه هي الانجل، هذه هي الفيس، هذه هي الفيس شيفت. اذا كانت هذه الفيس شيفت a negative phase shift او phase angle is called phase lag. اذا كانت negative نسميه phase lag. and positive phase angle is called phase lead. دي sinusoidal transfer function. احنا قبل نعرف او بدراساتنا السابقة عندي الترانسفير فانكشن. هسه تعريف جديد هو الساينوسويدال ترانسفير فانكشن. ليش سميناها؟ هي نفسها ترانسفير فانكشن، راح نسميها ساينوسويدال. اذا كل اس نعوض عنها بجي اوميجا راح نسميها ساينوسويدال ترانسفير فانكشن. The sinusoidal transfer function of any linear system is obtained by substituting j omega for s in the transfer function of the system. There are three commonly used representation of sinusoidal transfer function. إذن عندنا ثلاثة أشكال من تمثيل الساينوسويدال ترانسفير فانكشن. الشكل الأول هو البود دايجرام or logarithmic plot. إما نسميه بود دايجرام أو قسم يسميه logarithmic plot. التمثيل الثاني by Nyquist plot or polar plot. مرات نسميه Nyquist plot وقسم يسميه polar plot. التمثيل الثالث log magnitude، راح ناخذ لوغاريتم مال الماجنتيود versus phase plot. اذا الماجنتيود مقابل الفيس بلوت، بس ما ناخذ الماجنتيود حاف ولكن ناخذ لوغاريتم الماجنتيود versus phase بلوت. اذا عندي ثلاث اشكال من الساينوسويدال تمثيل الساينوسويدال ترانسفير فانكشن: البود دايجرام or logarithmic plot، Nyquist plot or polar plot، log magnitude versus phase plot. Consider a typical rational transfer function g of s factored in time constant form. إذن هذه راح نستخدمها بالتايم constant form. شنو التايم constant form؟ إذا كان عندي هنا واحد وأكو معامل ويا الاس، إذن المعامل اللي وحده اللي خالي من الاس لازم يكون واحد. هذا نشوف عندنا واحد هنا، واحد، هذه واحد، هذه واحد، هذه واحد. هذه نسميه time constant form. سابقا كنا ناخذ s زائد 3. من نقول s زائد 3 هذا مو بالتايم constant form. من نقول ثلث s زائد 1 هو بالتايم constant form.
هذه هي G of S. مثل ما تشوفون عبارة عن gain وعندي first order بالبسط وعندي هنا integrator اس ان، يعني عندي مثلا انتجريتر 3 انتجريتر اذا كانت اس اس 3، 2 انتجريتر اذا كانت اس اس 2، 1 انتجريتر اس وحدها. اذا ما عندي اس هنا راح نقول هذه ما عندي بيها انتجريتر. بهيجي حالة هذا نسميه، هذا هو التايب مال السيستم. اذا كان اس اس 0 نقول تايب 0، اس اس 1 تايب 1، اس اس 2 تايب 2، اس اس 3 يكون السيستم تايب 3. هذه فيرست اوردر بالمقام وهذه فيرست اوردر بالمقام، وهذه هي السكند اوردر. شوف بالتايم كونستانت فورم، احنا سابقا كنا ناخذ اس سكوير زائدا 2 زيتا اوميجا ان اس زائد اوميجا ان تربيع، قسمنا على الاوميجا ان تربيع في سبيل نخلي هذا واحد، اذا هذا نسميه second order او يسموه الكوادراتيك فورم. This transfer function has zeros، بيها zeros. هذه transfer function بيها zeros. اول زيرو at s يساوي 1 على تاو a، هذا الزيرو يساوي لنا ماينس 1 على التاو بي إلى زين إلى آخره. هنا عندي هذا انتجريتر أو pools at origin and pools at the origin. real pools، هاي عندي real pools، هذه real pools، هذه الخضراء real pools بالاس يساوي ماينس 1 على تاو 1، وعندي اس يساوي ماينس 1 على تاو 2 الى اخره. وعندي complex pool at ماينس زيتا اوميجا ان زائد ناقص جي اوميجا ان تحت الجذر 1 ماينس زيتا سكوير. هذه 2 pools complex pools. منين جاية من هذا الاحمر، الكوادراتيك فورم او السكند اوردر فورم. We note that the constant multiplier، هذا الكونستانت مولتيبلاير الكي يساوي لنا ليميت اس تروح للزيرو اس اس ان في الجي اوف اس. اذا قيمة الكي اذا ناخذ الليميت اس تروح للزيرو نضربها في اس اس ان في الجي اوف اس يطلع لي قيمة الكي هذه، where n is the type number for the system with open loop transfer function g of s. The magnitude of g of j omega in decibel المختصر مالها d small في وعندي p capital. هذه dc وهاي bel is obtained by multiplying the logarithm to the base 10. إذا راح ناخذ logarithm للبيز 10 of الماجنتيود of g of j omega بيش مضروب ب20. إذا بالديسيبل الماجنتيود بالديسيبل راح نقول 20 لوغاريتم الماجنتيود، 20 لوغاريتم الماجنتيود، واللوغاريتم للبيز 10. G of S هذه هي اللي نشوفها امامنا، هاي هي G of S. This transfer function قلنا بها هذه zeros، هذه البولز، هذه بالاوريجن، وهذه هي second order pools. The magnitude of G of j omega in decibel is obtained by multiplying the logarithm to the base 10 of g of j omega by 20. شكرا جزيلا.